ازيكم يا بنات؟ النهارده في الفيديو دوت انا هعلمكم ازاي تنسقوا الملابس مع بعض. هديكوا افكار ان انتوا ازاي تلبسوا لبس كاجوال، ازاي تقدروا من حاجه واحده عندكم تقدروا تلبسوها الصبح وبعد الظهر. ازاي تقدروا تختاروا الاكسسوارز برضو على حسب الحاجه اللي انتوا هتلبسوها، على حسب المكان وعلى حسب الوقت. اول حاجه هتكلم عنها ان دلوقتي اخر موضه نازله، يعني اللاتست فاشن 2016. الفيستات اللي هي الكت، اللي هي عامله كده اوكي، واللي بتبقى طويله. انا كنت كلمتكم عنها في الفيديو بتاع مشترياتي من H&M. دوت صراحة أنا شايفة إن هو لا غنى عنه لأي بنوتة بتروح الجامعة أو بتروح شغل كل يوم. بالذات اللي هي الفيستات القطن. طبعا هي في منها أنواع كتير وأشكال كتير، في منها مشجر وفي منها سادة. بس بجد لازم الايتم دوت يكون موجود عند كل بنت، لان هو هيليق على حاجات كتير وهتقدري تلبسيه كل يوم باشكال مختلفة، وممكن تلبسيه الصبح وممكن تلبسيه بعد الظهر. فانا شايفة صراحة ان هو بجد حاجة لطيفة جدا. انا كنت جايباه من فيرمودا اوكي، وانا هكتب لكم برضو في الفيديو تحت كل حاجة انا جايباها مشتريها من فين. تاني حاجة انا هلبس تحتيه ايه؟ الفيست اللي هو الطويل دوت. هلبس تحتيه البيزك اللي هو من H&M، اللي هو زي ما انتم شايفين كده. هو طويل اهو، انا عشان حاطه بيه شربات اهو زي ما انتم شايفين، طويل لطيف جدا. طبعا لما تلبسي البيزك المخطط على اي فيست ساده، هتقدري بالتالي تلبسي اي شرب اي لون انت عايزاه على حسب الالوان اللي انت بتحبيها. انا هنا جبت هلبس يعني دوت انا عامله فكرتين لطقمين. ده اللون اللي هو الاورنج شويه، اللي هو البطيخي. وتاني لون اللون دوت نازل موضه جدا، دوت اللون مش عارفه اسمه ايه، اللي هو الاورنج الغامق. تمام، الاتنين حلوين جدا وزي ما انتم شايفين هيليقوا مع الفيست الاسود والبيزك اللي هو الستريبس المخطط. وبرضو دي برضو اخر موضة نازلة في الصيف دوت، ان انتي لازم يكون عندك بيزك مخطط، لان انتي ممكن تلبسيه لوحده او تلبسيه فوقيه كارديان او تلبسيه في فيست كده زي ما انتي شايفة، فحلو جدا اوكي. اول فكره انا هعملها لكم، احنا قلنا دلوقتي الفيست الاسود مع البيزك اللي هو المخطط مع الشارب اللي هو البطيخي. تمام، انا جبت بالنسبه للصبح، لو انا نازله الصبح على الشغل او رايحه النادي او رايحه الجامعه، انا جبت السلسله دي زي ما انتم شايفين رقيقه قوي، 3 ادوار. بالنسبه للاكسسوارز برضو اخر موضه نازله، اللي هي الحاجات اللي هي كذا دور، وفي نفس الوقت رقيقة مش اوفر لما تلبسيها الصبح على البيزك المخطط مع ايشار بقطن سادة مفهوش يعني دوشة كتير. هيبقى رقيق جدا، مع برضو هي ساعة سيلفر رقيقة جدا بالنسبة للصبح، هيبقى لوك حلو جدا. هلبس ايه من تحت؟ انا عندي هلبس معاه بنطلون ابيض اوكي، بنطلون ابيض عادي جدا، يعني مش سلام ومش ستريت اهو. هيبقى الطقم كده مع بعض، البيزك المخطط مع الفيست الاسود الطويل مع البنطلون الابيض مع الاشار بالبطيخي مع الاكسسوارز دي. هلبس ايه في رجلي؟ لو انا عايزه اعمل الموضوع كاجوال قوي او انا رايحه النادي، انا هلبس مع اللوك دوت، هلبس الكوتشي دوت اللي انا كنت وريتهولكوا قبل كده. تمام، فكده احنا كده كملنا اول طقم من الفيست الاسود اوكي. هاجي بعد كده لو انا عايزه اعمل نفس الطقم دوت، بس مثلا لو انا مش عايزه في الصيف، يعني لو انا هقعد في الشغل فتره طويله فمش هقدر ان انا البس الكوتشي لفتره طويله عشان ما يحرنيش. فايه اللي انا ايه البديل اللي انا ممكن ان انا البسه في رجلي مع الطقم اللي انا قلت لكم عليه دوت؟ عندنا برضو ده نازل موضه قوي، الفلاتات اللي هي عامله كده اوكي. دي اللي كنت جايباها من ديجافو. زي ما انتم شايفين برضو هوريها لكم من بعيد ان احنا ازاي هنلبس مع بعض. هنلبس ادي الفاست الاسود مع البيزك المخطط مع السلسله اللي انتوا شايفينها دي مع الشوزه اللي هي الفلاته اللي انتوا شايفينها دي
الفلاتة دي انا ممكن البسها في الشغل عادي، ممكن اقعد فيها فترة طويلة مش هتحرني، فهيبقى حلو قوي وبجد يعني مريح جدا هذا اللوك. يبقى احنا كده طلعنا من الفيست الاسود مع السترابس المخطط دوت اتنين لوك. طبعا كل واحد زي ما يحب، ممكن تلبسي شارب بيتي، ممكن تلبسي اخضر اصفر، يعني كل واحد دوت اساس اللي هو الفيست الاسود الطويل مع السترابس. تقدري تلبسي اي اكسسوارز عندك، اي سلسله صغيره طويله او قصيره براحتك، بس ما تلبسيش عقد. يعني ما ينفعش ان انت تلبسي عقد شبه كده كبير على البيزك المخطط في الصبح. لا، بحس ان هو اوفر شويه. لا، العقاد اللي هي بتبقى ضخمه بتبقى عايزه تلبسي تحتيها البيزك يبقى ساده، يعني يبقى ليس مفهوش اي شغل علشان ما يبقاش اللوك اوفر. تاني لوك انا بقى هشيل الاشارب دوت. اوكي، نسيت حاجه بقى بالنسبه للوك مع الاشارب اللي هو البطيخ. هنلبس الشنطه ايه؟ الشنطه انا جايبه شنطه سودا عاديه جدا زي ما انت كنت جايباها من تيرانوفا، كاجوال عشان نكمل اللوك الكاجوال. احنا مش عايزين اي حاجه تبقى اوفر معانا، فالشنطه دي هتبقى حلوه جدا. اوكي اهي، هتبقى حلوه جدا مع الطقم دوت. وطبعا ما فيش بنوته ما عندهاش اي شنطه سودا كاجوال، فبالتالي احنا حاطين حاجات مع بعض يعني لا غنى عنها في دولاب اي بنوته. تاني حاجة انا هعملها في اللوك التاني اللي هو الاشارب اللي هو اللون دوت، اللي انا مش عارفة لونه ايه، اللي هو مش مشي على اورنج او توبي، يعني اللون دوت نازل موضة جدا اليومين دول يعني. انا شفته في محلات كتير قوي، بس انا عن نفسي ما بحبش ان اللون اللي هو القوي يكون لابسه حاجه كتير، يعني ما يكونش البيزك مثلا. لا، انا احب ان البسه في اشارب، في اكسسوارز، في شنطه، في جزمه. فانا هنا مع نفس اللي هو البيزك الفيست الاسود الطويل مع البيز المخطط، غيرت بس هنا الاشارب، جبت الاشارب اللي هو الطوبي دوت. السلسله زي ما هي، الساعه زي ما هي. الحاجه الوحيده اللي انا هغيرها ان انا برضو البنطلون الابيض معاهم زي ما هو. نوريها لكم من بعيد اهو كده اهو عشان يبقى باين الموضوع كله. اللي هغيره هنا هو الشنطه. انا جبت الشنطه دي اهي، كنت جايباها من بارفوا، زي ما انتم شايفين كبيره وكلاسي، هتبقى حلوه جدا مع الطقم يعني اهي. اوكي، هلبسها معاها، وهلبس معاها برضو الافلاتة اللي هي السوداء اللي انا وريتها لكم قبل كده، اللي هي عامله كده. اوكي، اخر حاجه بقى بالنسبه للفيست الاسود دوت، لو انا عايزه البسه بعد الظهر هلبسه ازاي؟ انا هقول لكم على لوك تقدروا تستخدموه، وانا بوريكم بيه ازاي تستفيدوا من اي فيست الاسود انتوا هتجيبوه، لان بجد لازم اي بنوته تنزل اليومين دول لو لقيتي اي فيست اسود سواء كان طويل او قصير شويه لازم تجيبيه، لان هو هينفع صبح وبالليل. لو انا هلبس الفيست الاسود دوت بالليل مش هلبس البيز المخطط ده. ممكن تلبسي البيز المخطط وتلبسي اشارب ساتان ساده، اي لون انت عايزاه بقى، احمر، نبيتي، اخضر، وتلبسي معاه الجزمه سيلفر كده. اوكي، وشنطه سيلفر. لكن اللي انا حبيته اكتر واللي انا بحبه اكتر يعني بعد الظهر ان هو الشميز. ده شميز ابيض ما فيهوش اي حاجه خالص، انا كنت برضو كلمتكم عنه قبل كده. شميز ابيض اهو طويل شويه، تمام. هلبسه مع البيز اللي هو الفيست الاسود الطويل دوت. هلبس النكلس دوت، النكلس الطويل اللي بعد الظهر، او هلبس النكلس برضو اللي هو الروك الروماني ده، بيبقى حلو جدا لبعد الظهر. هجيب الشميز الابيض دوت او شميز مخطط، اي حاجه، اي شميز يعني عندك. جبت بنطلون جينز، بنطلون جينز عادي جدا، بلو يعني بلو بلاك، تمام، مفيهوش اي حاجه. هدخل الشميز الابيض جوه البنطلون وهلبس عليهم الفيست الاسود، وهجيب اشارب بقى اللي هو ده سكارف، سكارف مربع، تمام، الوان كتير بعد الظهر هيبقى لطيف قوي مع روج نبيتي، هيبقى تحفه يعني. زي ما انتم شايفين الوان كتير في بعض، فهيبقى شيك قوي. هعمل ايه بقى عشان اكمل الطقم ببساطه؟ لان طبعا زي ما انتم عارفين ان السمبلسيتي او البساطه
هي بجد اخر موضة يعني. بلاش تلبسي حاجات مترقعة وحاجات ملهاش علاقة ببعض والوان كتير علشان تبقي مختلفة. لا، البساطة هي سر الموضة. فانا مع الشميز الابيض ومع الفيست الاسود وبنطلون الجينز والاشارب الملون، جاست ان انا هلبس الجزمة اللي هي السيلفر دي علشان تديني اللوك بتاع بعد الظهر، وهلبس معاها الشنطة السيلفر اللي انا كنت كلمتكم عنها قبل كده، اللي هي اهي. تمام. فهتبقى حلوة جدا. مش عارفة اجيبها لكم ازاي معاه اهو، هحاول اهو. اوكي، ادي كده الشنطة السيلفر مع الشميز الابيض مع الفيست الاسود على بنطلون جينز مع جزمة سيلفر. هيبقى اللوك يعني حلو جدا، بسيط ومع الموضة ومش اوفر، وفي نفس الوقت هتبقي اقنعتي اللي حواليكي بقد ايه ان الحجاب جميل، وقد ايه ان الحجاب مش هيمنعك ان انت تكوني على الموضة، وان انت تلبسي كويس، وان انت تكوني متماشية مع خطوط الموضة يعني. ده اول فيديو انا هعمله لكم عن الكاجوال لوك. هحاول اعمل لكم حاجات فيديوهات بسيطه في التايم اقل علشان برضو متزهقوش بسرعه، عن ازاي تنسقوا الملابس. هعمل زوم اخر حاجه على السلسله الجميله دي قبل ما اسيبكم. يا رب يكون الفيديو عجبكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وسبسكرايب، واستنوني في الفيديوهات اللي جايه. هقول لكم ازاي تلبسوا على الموضه، وازاي تبقي بنوته محجبه وشيك وانيقه، وفي نفس الوقت مش اوفر، وفي نفس الوقت تلبسي كل اللي انتي عايزاه. باي باي، واشوفكم الفيديو اللي